سلام البنات، مرحبا بكم معايا يوم جديد وفيديو جديد. اليوم جيت وجبت لكم أكلة شتوية اللي هي جواز أو طبيخة، كل منطقة وكيفاه يسموها. واحد البنة ما نحكي لكمش، وما فيها لا لحم لا دجاج، ساهلة بثلاث مكونات وانتيا فاريتيها. نروحوا نشوفوا مع بعضنا المكونات والمقادير، ونتمنى أن تنال إعجابكم. المكونات عندنا القرنون، عندنا الفول الأخضر والجلبانة، هذو المكونات الأساسية، وعندنا الدبشة والثوم وفلفل دريس كيما راكم تشوفوا. نروحو نغسلو نقيو الفول تاعنا ونقطعوه كيما هكا رقيق، ونقيو القرنون تاعنا كيما راكم تشوفوا. عندنا الجلبانه، انا عندي ال congelé، تقدري ديري ال frais، والقرنون تنقية بهذه الطريقة وديريه في الماء والقارص باه ما يكحلكش. عندنا الملح، الفلفل عكريه والفلفل الاحمر حلو، فلفل اكحل من الاحسن، انا ما عنديش درت الابيض، والفلفل الاحمر حار، شوية تاع طماطم مصبره، الزيت، الثوم وفلفل دريس. كما قلنا نديرو الدرسه تاعنا اللي هي الثوم والملح، نهرسوهم مليح ونزيدو ندرسو معاهم الفلفل تاعنا اليابس، ونروحو في الطنجره تاعنا نديرو الزيت، نزاودو شوية زيت puisque هذه تحب شوية الزيت الطبيخه تاعنا، ونديرو لها الدرسه هذيك اللي وجدناها، ونديرو les épices تاعنا اللي ذكرناهم من قبل، عكري، فلفل اكحل، فلفل احمر حار. انا ما نكثرش الفلفل الاحمر حار اللي عندي حار بزاف، عليها ندير غير شوية، وزد رانا درسنا معاها الفلفل يابس هذيك هي. ونديرو الطماطم تاعنا المصبره، نغليوهم شوية. نغليو الطنجره تاعنا مليح كما راكم تشوفوا، ونبداو نلوحو الفول هو الاول، نخليوه يتجمر ويطلق الماء نتاعو، خليوه يشرب هذوك les épices كامل اللي درناهم، ويطلق شوية الماء نتاعو، ومن بعدك نلوحو المكونات اللي قعدوا لنا كما راكم تشوفوا. راهو تقلى ذبل، هنا راني مازال ما زدت لا ما لا والو، خليته تجمر غير في الماء نتاعو. نزيد له قطيره تاع الماء، هنا راهو تقلى مليح، واحد الريحة يا البنات واش نقول لكم، وسهلة لا دجاج لا لحم لا والو، وتجيب لنا والله روعه. جربوها مش رايحين تندموا عليها. نروحوا الجلبانه تاعنا والقرنون، هنا راها تجمرت bien القرنون تاعنا، ونمرقو و la sauce ما نكثروش puisque هي تجي جواز، تجي شايحه، ما تجيش مرقه. البنات هذه ماهيش مرقه، هذه تجي ناشفة، يسمى la sauce نغطيو جيد ما نغطيو جيد ما تتجمر فيها الخضرة تاعنا برك. وهنا على حساب الخضرة تاعك تغطي، نزلت لها شوية تاع الماء، مرقت فرد مرة جهد ما تغطات، وكما راكي تشوفي ونخليها حتى نطيب على نار متوسطه. شوفي هنا راها بدات تبان تتجمر، ريحه روعه، البنه ما نحكي لكمش، جات تحفة. منظر يشهي ولا اروع والله العظيم. وهنا مع نروح نشوفوا مع التقديم، ما شاء الله جات بنة ولا اروع يا البنات، صدقوني جربوها مش رايحين تندموا عليها. مجمرة كيفاه. تشهي ما شاء الله. نتمنى انه الفيديو تاع نهار اليوم ينال اعجابكم وتجربوا الوصفة وتعطيوني رايكم فيها، وشهية طيبة، ونتلاقاو ان شاء الله في فيديو جديد ووصفة جديدة. وما تنساوناش ب les j'aime و les likes وتفعيل الجرس سواء في الصفحة او في اليوتيوب. وشكرا على حسن المشاهدة، ونتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله. وهنا نقول لكم يعني بمعنى بنة، واش نقول لكم، شكرا.